رجعنا لكم فيديو جديد على قناة إسلام وباربي. اليوم نحن رح نظبط lunch box. رح حطينا المقليات. رح افرجيكم المكونات. اول شي عصير شوكولاتة، عصير يعني بال طبيعي فواكه، هذا كتير طيب. وهي وخيار برتقانة وبندورة وخيار وبرتقان وبرتقان وبندورة. وهي لفة توست ومقالي. هي طلعوا شو وبقلبها جبنة. ايه جبنة، هي يوم جبن كمان التوست. وخلصنا وال lunch box. يلا أول شي شنو نحط؟ أول شي حط الخضرة من تحت بال lunch box الأبيض. تمام. ها هي كمان؟ ايه. تمام. أول شي بنحط البرتقال. شو؟ حنطبق لكم إياه. طيب هلا شوفي طبقناه هونيك. هلا حط الخيار. حطينا الخيار، شوفوا. هلا نحط بقى البندورة. أنا. أنت ما ساعدتنيش، عملت لحالي. هلا حط البندورة، يلا خليها تعتمد على حالها. يلا تمام. حط التانية. شوفوا هيك خلصنا أول طابق، طبقة طابق نفس الشي. هلا بدنا نحط بقى التانية. طيب عجبك؟ بدها تحط بقى السندويشات. أول شي شو حطها ولا؟ سندويشات. إيه؟ سندويشات صحية. طلعوا. بلبن جبنة وهي مرتديلا. ايه. مو مرتديلا، سجق. سجق، بس اسمها بالسوري مرتديلا بقولوا له. يلا حطيهم حطيهم. هلا حطيناهم. هلا بقى نحط هدول ونرجع لكم. هلا خلصنا، شوفوا طبقناهم. هاي الطبقة الأولى وهي الطبقة الثانية. هلا سلامة تحط هذا. العصير. إن شاء الله تكون عجبكم ال lunch box تبعي. bye، بشوفكم عند الطريق المدرسة نصور فيديو، روحوا شوفوه.